ليس غريبا أن يستقيم لسان الأعراب في لغتهم، ولكن أن توضع النحو بجهد الأعجمي تلك هي المفارقة. لم يكن يخطر ببال أحد أن يكون هذا الصبي هو مؤسس النحو العربي وواضع العلم والقواعد التي صار بها علم النحو. سيبويه رجل فارسي الأصل، ولد في شيراز، عاش في عدة مناطق تقع الآن كما يقولون في فارس وفي جنوب العراق بين البصرة وبغداد، لكن أكثر حياته كان في البصرة. هو اسمه أصلا عمرو ابن عثمان ابن قنبر، وكنيته أبو بشر. وهذا الرجل لقب بسيبويه، وهو الاسم الذي اشتهر به. وأن كلمة سيبويه معناها ذو الرائحة الطيبة. ويذكرون أنه كان لطيف المعشر، حسن الخلق، جميل الخلقة. سيبويه قيل إن أمه كانت تدلله وهو صغير لأن خديه كان جميلين يشبهان التفاح، كانت تقول له هذه العبارة. وأنه في بداية حياته العلمية كان يطلب الحديث، وكان الفرس يعنون بحديث النبي صلى الله عليه وسلم وبروايته. من المعروف أن العرب كانوا يتكلمون لغتهم بطريقة سليقية. معنى سليقة أي أن الإنسان يتكلم تلقائيا دون أن يعلمه معلم. لكن بعد نزول القرآن الكريم ودخول غير العرب في الإسلام وحاجة هؤلاء الأعاجم إلى اللغة العربية، لأن يريدون أن يتعلموا لغة دينهم الجديد، ولأنهم يريدون أن يتعلموا لغة الدولة أيضا، صارت هناك حاجة لهذا العلم. لماذا؟ لأن الدارس الأجنبي أو غير الناطق للغة العربية لا يملك الحس اللغوي الذي يملكه العربي القح. ومن هنا جاء إسهام أسماء بارزة في هذا المنجز الحضاري والثقافي من أمثال سيبويه في تطوير علوم اللغة العربية. ربما كان الدافع الديني والثقافي دافع أساسي، لكن أيضا لأن مركز الثقل الاقتصادي والسياسي والاجتماعي كان في هذه الفترة ينتقل إلى منطقة العراق، وخصوصا منطقة جنوب العراق، البصرة على وجه التحديد والكوفة. توجه كثير من هؤلاء إلى هذه المناطق وبرزوا فيها كعلماء للغة. اختلط العرب بغير العرب وحدث تزاوج بين هذه الفئات جميعا، ونشأ جيل جديد من هؤلاء يسمع أمه تتكلم بلغة وأباه يتكلم بلغة، ونشأت تكسيرات، نشأ خطأ في اللغة. ووجد من يقرأ القرآن في قوله تعالى: وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، بجر كلمة رسوله. الله عندما يسمع سامع هذه العبارة، سمع أعرابي هذه العبارة قال: إذا كان الله قد برئ من رسوله فأنا منه بريء. لكن العبارة الصحيحة، النطق الصحيح، أن الله بريء من المشركين ورسوله، أي ورسوله أيضا بريء من المشركين. فكان هناك زياد ابن أبي سفيان، كان واليا من ولاة معاوية، أبا الأسود الدؤلي، وقال له: ضع شيئا يضبط للناس لغتهم. وكان أبو الأسود الدؤلي من أوائل الذين قاموا بوضع نظام النقط على الحروف الذي استطاع أن ييسر نطق الكلام وقراءته، لا سيما لكثير ممن دخلوا في العربية. ووضع نقط الإعراب. هنا بدأ وضع نظام للغة. النحو هو نظام اللغة. وإن أبا الأسود تعلم هذا من علي بن أبي طالب، وقال له: أنحو هذا النحو. من هنا سمي علم النحو. لذلك أعتقد أنه يمكننا أن نقول بأن علم النحو وقواعد النحو إنما وضعت في المقام الأول لغير الناطقين باللغة العربية. مع دخول فارس في الإسلام وانتقال كثير من الفرس واعتناقهم الإسلام، بدأ
هذا الإقليم أو هذه المنطقة تستعيد عافيتها تدريجيا. في القرن التالي حصل تحول مهم وتطور مرتبط بحدث سياسي كبير، وهو مشاركة الفرس والدور الكبير الذي لعبوه في الثورة السياسية التي أتت بالعباسيين إلى الخلافة والتي أسست الدولة العباسية، وانتقل معها مركز الدولة العربية الإسلامية من دمشق إلى المدينة الجديدة بغداد اللي كانت أقرب إلى منطقة فارس، وهذا أدى إلى تطورات سياسية واقتصادية واجتماعية مهمة في فارس. منذ وطئت قدم مصر قرر الشاب اليافع أن تكون اللغة غايته ومسعاه، فمن كان كتاب الله مقصده لن تكون وسيلته إلا اللغة التي وسعت كلام الله لفظا وغاية، فكان بلسان عربي مبين. ذات يوم ذهب سيبويه إلى شيخه حماد البصري ليتلقى منه الحديث ويستملي منه قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس من أصحابي أحد إلا ولو شئت لأخذت عليه، ليس أبا الدرداء. فأخطأ سيبويه وهو يقرأ الحديث فقال: أبو الدرداء بدلا من أبا الدرداء. فصاح شيخه حماد: لحنت يا سيبويه، إنما هذا استثناء. فقال سيبويه: والله لأجلبن علما لا يلحنني معه أحد. بالفعل طلب النحو، ترك الحديث وطلب النحو. وهذا يكشف لنا مدى التحدي الحقيقي، وكل علم من العلوم لا ينشأ إلا بتحدي من صاحبه. وحضر على أيدي كثير من النحويين الذين سبقوه، لا سيما يونس بن حبيب والخليل ابن أحمد الفراهيدي. هذا هو الأستاذ رقم 1. كانت العلاقة بين الخليل بن أحمد وسيبويه نموذجا أمثل للعلاقة بين التلميذ والأستاذ. يقول ابن النطاح في حب الخليل لمجالسة سيبويه: كنت عند الخليل بن أحمد فأقبل سيبويه فقال الخليل: مرحبا بزائر لا يمل. ويقول ابن النطاح: ما سمعت الخليل يقولها لأحد إلا لسيبويه. التواصل العلمي بين الخليل وسيبويه هو نموذج أمثل للعلاقة العلمية بين أستاذ عالم وتلميذ نجيب. لذا كان الخليل يرى في سيبويه امتدادا لفكره اللغوي، وكان سيبويه يرى في الخليل النمط الأمثل للعالم اللغوي الحقيقي. ولذا كان تأثير الخليل الواضح على سيبويه وضعه بعد ذلك لمنهج ما. رحل الخليل، وكان آخر ما طلبه من تلميذه النجيب سيبويه أن يكتب كتابا في النحو. تعلم سيبويه من أستاذه الخليل الذي وضع علمي المعاجم والعروض في العربية أن أي علم كي يؤسس لابد وأن يبنى على منهج علمي، وأولى خطوات هذا المنهج هو استقراء اللغة الصحيحة شعرا ونثرا، لكنه يدرك خطورة اللحن في اللغة